السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. أما بعد، حياكم الله جميعا ومرحبا بكم إلى هذا المجلس المبارك الذي نتناول فيه ما يتعلق بعلوم السنة. وقد رشح في هذه الدورة كتاب نخبة الفكر للحافظ ابن حجر رحمه الله تعالى، لكن بين يدي النخبة سنتحدث في مقدمات مهمات عن نشأة علوم الحديث حتى نربط النشأة بهذا المتن، فلا نريد أن ندخل في متن مختصر مرمز دون أن يكون لدينا مقدمات حول نشأة هذا العلم. وبعد ذلك بإذن الله عز وجل ندخل في قراءة المتن ونعلق عليه بما تيسر حسب الوقت والإمكان. لعل أول علوم الحديث نشأة هو علم الرواية، إذا ارتبط هذا العلم بالدعوة إلى الإسلام منذ الوهلة الأولى، عندما كان النبي صلى الله عليه وسلم ينطلق إلى غار حراء فيتحنث الليالي ذوات العدد كما في صحيح البخاري. وورد أنه كان يطعم المساكين، وقد ذكر ذلك ابن إسحاق بإسناد حسن. وكان مما يصنعه أهل الجاهلية يتحنثون به ويتقربون به إلى الله جل وعلا من غير أن يؤمر النبي صلى الله عليه وسلم في ذلك بشيء، إنما ورثه من العادات الحميدة وبقايا ملة إبراهيم التي كانت سائدة في مكة. وكانت سنه حين ذاك ما يقارب 40 عاما صلى الله عليه وسلم. فلما نزل عليه الوحي في غار حراء كان إيذانا ببزوغ وحي السنة وروايتها، فإن أول الأحاديث رواية على الإطلاق هي قصة نزول الوحي، وقد روتها خديجة رضي الله عنها مع أول ما نزل من القرآن: اقرأ باسم ربك الذي خلق. وقصة نزول الوحي خرجها الإمام البخاري من حديث عائشة في كتاب بدء الوحي، وكذلك خرجها الإمام مسلم رحمه الله تعالى. ثم تتالت أخبار النبي صلى الله عليه وسلم بمكة طيلة 13 عاما، وما حصل بينه وبين المشركين، وما ناب أصحابه رضي الله عنهم من بلاء ومحنة وشدة وحصار وعذاب، حتى اضطرهم إلى الهجرة إلى الحبشة. فنقل لنا ما حصل لهم في مكة في أحاديث صحاح وفي روايات مرسلة في السيرة النبوية، ونقلت إلينا هجرة أصحابه رضي الله عنهم إلى الحبشة. وبعد الإذن له صلى الله عليه وسلم بالهجرة إلى المدينة نقلت لنا كذلك هجرته إلى المدينة صلى الله عليه وسلم ومسيرته الدعوية في المدينة النبوية، وعليه أنزلت عامة التشريعات والأحكام. إذن هذا هو علم الرواية. أول ما نشأ من علوم السنة هو علم الرواية. ثم نشأ بعد ذلك علم تدوين السنة، علم تدوين السنة، حيث دونت في زمن النبي صلى الله عليه وسلم صحائف للصحابة، من أشهرها صحيفة عبد الله بن عمرو بن العاص، والتي كانت تسمى الصحيفة الصادقة، وسماها الصادقة لأنه كتبها من في النبي صلى الله عليه وسلم. وقد روي عنه أنه قال في
في الحديث الصحيح أنه قال: كنت أكتب كل شيء عن رسول الله صلى الله عليه وسلم فنهتني قريش وقالوا: إنك تكتب عن النبي صلى الله عليه وسلم وهو بشر يتكلم في الرضا والغضب. قال: فأمسكت عن الكتاب وذكرت ذلك للنبي صلى الله عليه وسلم فقال: اكتب، فوالذي نفسي بيده ما خرج منه إلا حق، وأشار إلى فمه الشريفة صلى الله عليه وسلم. لكن ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه نهى عن الكتابة وقال: من كتب عني شيئا غير القرآن فليمحوه، كما في حديث أبي سعيد الخدري الصحيح المشهور. وقد وفق أهل العلم بين الإذن بالكتابة وبين النهي عن الكتابة، أن الإذن بالكتابة كان لأناس مخصوصين كعبد الله بن عمرو بن العاص وغيره ممن فقه التفريق بين القرآن والسنة. أما من كان لا يفقه التفريق بين القرآن والسنة فإن النهي في حقه عام، لم يأذن النبي صلى الله عليه وسلم لهم. وقيل أن ذلك كان في بداية الإسلام عندما لم يكونوا يفرقون بين وحي القرآن ووحي السنة، فخشي النبي صلى الله عليه وسلم أن يختلط القرآن بالسنة فنههم عن الكتابة. فكتب كذلك جابر، وكتب علي رضي الله عنه، وكتب مجموعة من الصحابة، جمعت صحائف الصحابة ودرس محتواها في مصنف مستقل موجود ومطبوع. إذن التدوين كان في زمن النبي صلى الله عليه وسلم، فهو أتى في المرحلة اللاحقة، يعني بعد نشأة علم الرواية نشأ علم تدوين السنة النبوية. وإنما كانت العرب لا تدون ابتداء، لأن النبي صلى الله عليه وسلم يقول: إن أمة أمية لا نكتب ولا نحسب، الشهر هكذا، كما قال صلى الله عليه وسلم. فكانت الكتابة لا توجد إلا في خاصة الخاصة منهم. ولذلك لما أسر بعض الكفار في بدر جعل فكاكهم أن يعلموا صبيان المدينة على القراءة والكتابة. يقول الحافظ بن حجر في مقدمة هدي الساري في كتابه مقدمة فتح الباري هدي الساري: اعلم علمني الله وإياك أن آثار النبي صلى الله عليه وسلم لم تكن في عصر أصحابه وكبار تبعهم مدونة في الجوامع ولا مرتبة، لأمرين: أحدهما أنهم كانوا في ابتداء الحال قد نهوا عن ذلك كما ثبت في صحيح مسلم خشية أن يختلط بعض ذلك بالقرآن العظيم، وثانيهما لسعة حفظهم وسيلان أذهانهم، ولأن أكثرهم كانوا لا يعرفون الكتابة. إذن هذا هو السبب الأساسي في أن الكتابة لم تكن فاشية في زمن الصحابة. ولعل من أشهر الناس الذين لم يكونوا يكتبون وكانوا يحفظون هو أبو هريرة، فإنه صح عنه أنه قال: ما من أحد من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم أكثر رواية عنه مني إلا ما كان من عبد الله بن عمرو بن العاص، فإنه كان يكتب ولا أكتب. ثم ثبت بعد ذلك أن أبا هريرة كتب وكان له صحائف، فتعلم الكتابة بعد ذلك وكتب في زمن التابعين. لم تدون السنة تدوينا رسميا إلا على رأس 100 الثانية سنة 100 في زمن عمر بن عبد العزيز، إذنا رسميا عاما، لأن عمر بن عبد العزيز كتب إلى الأمصار: انظروا حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم فاكتبوه، فإني خشيت دروس العلم، يعني اندراس العلم، وذهاب أهله، يعني موت العلماء، موت الصحابة. فاستجاب له من استجاب، وكان من أشهر ممن استجاب له محمد بن شهاب الزهري المتوفى سنة 24 و100، فكتب السنن وتتبعها. وممن كتب إليهم عمر بن عبد العزيز كتب إلى واليه على المدينة أبو بكر بن عمرو بن حزم: انظر حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم فاكتبوا، وحديث عمرة. وعمرة هذه عمرة بنت عبد الرحمن الأنصارية، وخصها بالذكر لأنها كتبت عن أم المؤمنين عائشة حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم، فكان لها نوع خصوصية. وقد وقع في بعض المصنفات وحديث عمر، وهذا أيضا له وجه، لأن عمر بن الخطاب عرف عنه أيضا بأحكام اجتهادية منه
أحكامه هي من السنن. كان عمر بن الخطاب مقدما في الفتية في الصحابة، واجتهاداته كانت نافذة، وكان يعرف يجمع بين القرآن والحديث، وربما لم يعمل ببعض الأحاديث لفقه رآه. ثم بعد ذلك تتالى التصنيف في أواخر عصر التابعين إلى أن أتى العصر الذهبي للسنة النبوية، هو القرن الثالث، فدونت السنة النبوية على ما تعلمون في المصنفات والسنن والمسانيد والمعاجم. اتسع نطاق التصنيف في السنة. أما ما يتعلق بعلوم السنة فإنما كان هناك بعض الكلمات والجمل والمسائل اليسيرة التي وجدت في مصنفات أولئك القوم، وعلى رأسهم الإمام الشافعي المتوفى سنة 400، فإنه تناول في كتابه الرسالة وكتابه الأم بعض مسائل علوم الحديث، مثل المرسل، مثل رواية خبر الواحد وغير ذلك، والتدليس وغير ذلك من الأنواع. إنما كان جل هم التابعين ضبط السنة حفظا وتقييدا، ولم يتلفتوا لهذه المسائل والقواعد، حتى أتى الشافعي فرسم لهم خطا ومنهجا مشوا عليه. يقول الحافظ بن حجر رحمه الله في هدي الساري: أول من جمع ذلك الربيع بن صبيح في السنن، وسعيد بن أبي عروبة وغيرهما، وكانوا يصنفون كل باب على حدة، إلى أن قام كبار أهل الطبقة الثالثة فدونوا الأحكام. إذن الفترة الأولى في أواسط عصر التابعين كان التدوين بابا بابا، باب من الطلاق جسيم، فيجمع المرويات الواردة في الطلاق أو المرويات الواردة في الوضوء أو المرويات في مصنف مستقل. ثم بعد ذلك نشط أهل القرن الثاني في منتصفه وقريبا منه في تدوين السنن، فخرج لنا الموطأ للإمام مالك رحمه الله تعالى، وكان صورة بديعة من التأليف حيث لم يسبق إلى مثله، لأنه جمع المسندات المرفوعات والموقوفات والمقطوعات واجتهاداته وفتاوى كبار التابعين، وجمع المسندات والمنقطعات والمعضلات والبلاغات، فكان كتابه كتابا حافلا، كتاب فقه وكتاب حديث. وقيل له رحمه الله تعالى إن ابن أبي ذئب قد صنف موطئا أكبر من موطئك، قال: ما كان لله كان أبقى، فلما صدق في نيته كان كتابه هو كتاب الإسلام، وقد بقي مدة من الزمن ليس هناك كتاب بعد كتاب الله أصح من هذا الكتاب، بالنظر لما فيه من حديث الرسول صلى الله عليه وسلم، ليس بالنظر إلى ما فيه من مقطوعات ومرفوعات وموقوفات وما إلى ذلك. ولذلك أثر عن الشافعي أنه قال: ما تحت أديم السماء كتابا أصح من كتاب الإمام مالك. توالى التصنيف. الإمام مالك توخى في كتابه الموطأ القوية من حديث أهل الحجاز، وكان ينفر كثيرا من الأحاديث التي لم تكن معروفة ولا مروية في المدينة ولا في الحجاز. ثم صنف أبو محمد عبد الملك بن جريج أيضا بمكة، وأبو عمر عبد الرحمن بن عمرو الأوزاعي بالشام، وأبو عبد الله سفيان بن سعيد الثوري بالكوفة، وأبو سلمة حماد بن سلمة بن دينار بالبصرة. ثم تلاهم كثير من أهل عصرهم في النسج على منوالهم، إلى أن رأى بعض الأئمة منهم أن يفرد حديث النبي صلى الله عليه وسلم خاصة. إذن التصانيف التي كانت عند هؤلاء كانت تجمع الموقوفات مع المرفوعات، وكانت تسمى كتبهم المصنفات، مصنف حماد بن سلمة، مصنف سفيان الثوري، جامع حماد بن سلمة، جامع سفيان الثوري، وهكذا جوامع ومصنفات في جميع أبواب الدين. أفرد حديث النبي صلى الله عليه وسلم على رأس 200. أول من صنف فيه مسندا هو عبيد الله بن موسى العبسي بالكوفة، ومسدد بن مسرهد
بالبصرة، وأسد بن موسى الأموي، ونعيم بن حماد الخزاعي نزيل مصر، كل منهم صنف مسندا. ثم اقتفى الأئمة على ذلك أثرهم في بداية مطلع القرن الثالث، فصنف الإمام أحمد والطيالسي وإسحاق بن راهويه وعثمان بن أبي شيبة وغيرهم من نبلاء الأمة، صنفوا أحاديث رسول الله صلى الله عليه وسلم. وظهرت لنا مصنفات كذلك تجمع بين الآثار والأحاديث أيضا في هذا القرن، مصنف عبد الرزاق، مصنف ابن أبي شيبة وغيرها من المصنفات، وهي لا تزال ولله الحمد ماثلة بين أيدينا إلى هذا اليوم. هذا ما يتعلق بنشأة علم التدوين، تدوين السنة. ماذا نشأ أيضا في هذه الفترة؟ علم الجرح والتعديل. نشأ علم الجرح والتعديل. أشاع النبي صلى الله عليه وسلم التثبت من الأخبار في قاعدة من قواعد السنن الشريفة التي عليها المعتمد حماية لسنته صلى الله عليه وسلم، فقال في الحديث المشهور المتواتر: من كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار. وفي رواية: لا تكذبوا علي فإنه من كذب علي يلج النار. وفي رواية: إن كذبا علي ليس ككذب على أحد، من كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار. هذا الحديث رواه عشرات من الصحابة، بلغوا 70 صحابيا، كما في جزء خرجه الإمام الطبراني رحمه الله تعالى في جمع مرويات هذا الحديث، وهو مطبوع ومتداول. وكذلك ورد عن النبي صلى الله عليه وسلم من قواعد التثبت قوله صلى الله عليه وسلم: كفى بالمرء كذبا أن يحدث بكل ما سمع. وفي الحديث الآخر الصحيح: من حدث عني بحديث يرى أنه كذب فهو أحد الكاذبين. وقد يكون أحد الكاذبين، والمعنى الكاذب الذي اختلقه والكاذب الذي نشره أو ساعد في نشره، فإنه يناله ما نال الذي وضعه وكذب فيه، لكن لعل الأشهر أحد الكاذبين. هنا نلحظ أن بعض الصحابة تحرز في الرواية عن النبي صلى الله عليه وسلم خوفا من أن يقع في شيء فيقع في الوعيد الشديد، ولذلك لا نجد عن كبار الصحابة الذين شهدوا المشاهد كلها كبير حديث، ووردت عنهم نصوص في ذلك، كما جاء عن عبد الله بن الزبير أنه قال لأبيه: يا أبتي لماذا لا أراك تحدث كما يحدث فلان وفلان؟ قال: ما إني لم أغب عن مشهدا شهده النبي صلى الله عليه وسلم، ولكني إن الحديث عن النبي صلى الله عليه وسلم شديد، إني سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول كذا وكذا الحديث. فكانوا يتحرزون، ولذلك قلت مروياتهم. أبو بكر، عمر بن مسعود، كبار الصحابة كانوا مروياتهم قليلة. وكان في زمن عمر بن الخطاب رضي الله عنه يشدد في ذلك أشد التشديد، ويمنع من التحديث لئلا يشغل الناس عن القرآن، لأن زمن عمر بن الخطاب شابه زمن النبي صلى الله عليه وسلم في مبدأ الدعوة، فشدد عمر كما شدد النبي صلى الله عليه وسلم. ما وجه الشبه بين عصر عمر بن الخطاب وعصر النبي صلى الله عليه وسلم؟ نعم، أنه دخل في الإسلام لا يحصون من الأعاجم وليس لهم معرفة، فخشي عمر بن الخطاب أن يشوش عليهم بالسنن التي لا يفقهونها ولا يعلمون وجهها، فأراد أن يرسخ القرآن في قلوبهم وتلامس قلوبهم بشاشة القرآن ويحملوه، ثم بعد ذلك يتفقهون في السنن، فكان لا يأذن، حتى أنه دعا بعض كبار الصحابة منهم ابن مسعود وغيره وحبسهم فين؟ في المدينة. وللأسف الشديد أن بعض من لا يفقه ظن أن النبي صلى الله عليه وسلم ظن أن عمر بن الخطاب حبس كبار الصحابة على الحديث، فاتخذ هذا مطعنا في الحديث، في حديث النبي صلى الله عليه وسلم، وأن عمر بن الخطاب حبسهم لأنهم كانوا يحدثون بما لا يصح عن النبي صلى الله عليه وسلم. والمعنى أنه حبسهم في المدينة يعني أبقاهم عنده، ما منعهم من الخروج الرجوع إلى الأمصار وإلى الثغور التي كانوا فيها، قال ابقوا عندي هنا.
وقتل عمر بعد ذلك، فخرجوا مرة أخرى. والأمور تجري بأقدار الله عز وجل. الله عز وجل حفظ هذه السنة بحفظ القرآن الكريم، لأنها بيان للقرآن، فمن حفظ القرآن حفظ بيانه، ولذا تكفل الله عز وجل بحفظ السنة. ولذلك تدرج الناس في حفظها بالحفظ، ثم بالرواية، ثم الحفظ، ثم الكتابة، ثم التدوين، ثم التصنيف، ثم الدراسة والتحليل والتفقه إلى يومنا هذا. ولا تزال السنة ثرية إلى قيام الساعة، لا تنقضي عجائبها ولا تنقضي فنونها ولا علومها، وكل من دخل فيها وجدها بحر متلاطم لا يصل إلى منتهى، عمره كله يفنيه ولا يصل إلى منتهى في هذه السنة الشريفة، في معرفة ألفاظها والتفقه فيها وصناعتها الحديثية ومعرفة علومها. كل ما يمكن أن يحفظ هذه السنة موجود. ولذلك عندما أتوا بعبد الكريم بن أبي العوجاء وأرادوا قتله، المهدي قتله، فقال: قد وضعت فيكم 4000 حديث أحل فيها الحرام وأحرم فيها الحلال، قال: تعيش لها الجهابذة، عبد الله مبارك وأضرابها، أو كما قال. وفعلا كانت السنة بإذن الله عز وجل محفوظة بأن يقيض الله في كل زمن لها من يدرسها، من يعتني بها، من يحرص على حضور مجالسها، من يتقرب إلى الله عز وجل بمعرفتها. أسأل الله جل وعلا أن نكون نحن وإياكم منهم. فإن علم السنة تقع له شهوة في النفوس وفي القلوب، فمن استثمر هذه الشهوة للتزيد من علم السنة وللعناية بها فتح الله عليه عز وجل فيها فتحا عظيما. ورد أن بعض الصحابة تمر عليه سنة كاملة لا يحدث بحديث تورعا. إذن التثبت كان موجود. سنتناول الآن حديثا من أحاديث النبي صلى الله عليه وسلم فيه قواعد مهمة جدا في الجرح والتعديل. ما تتوقعون ما هو الحديث الذي هو أصل في الجرح والتعديل؟ نعم، أصل في الجرح والتعديل. لا تهم يا شيخ أسامة، الله يصلحك. ها شيخ عاطف. نعم، يقول الشيخ عاطف وقد وهم في ذلك، والشيخ يهم أحيانا، يقول: نظر الله امرئا سمع مقالتي. لا، هذا في النقل والرواية، هذا الأصل في النقل والرواية. نحن الآن والأصل في التدوين اكتبوا لأبي شاه، علوم السنة الأصل في التدوين اكتبوا لأبي شاه، والأصل في الجرح والتعديل يحمل هذا العلم من كل خلف عدوله، ليس صحيحا، ليس هذا. بئس أخو العشيرة. طيب، يقول: إذن له بئس أخو العشيرة، هذا جرح؟ لا، نريد جرح وتعديل، نريد حديث يجمع بين الجرح والتعديل. نعم. يقول: أما أبو جهم فلا يضع عصاه عن عاتقه، وأما بس هذا كله جرح. انكحي، يقول: انكحي جيد، لكن فيما هو أصرح من هذا. ليس جرحا في الرواية، هذا وصف. أيه نعم. طيب شوف، حادثة الإفك. الآن سأحلل لك حادثة الإفك وأستخرج لك ما فيها من جرح وتعديل. أولا، لعل حادثة الإفك نموذجا لما ينبغي فيه على المؤمن من التثبت وعدم التسرع في الحكم على الآخرين بالإشاعات والتخرصات. وقد ظهر لنا في هذه القصة أروع الأمثلة في الجرح والتعديل والتوثق في نقل الأخبار. فمن ألفاظ هذه القصة طويلة لا نستطيع أن نسوقها كلها، وهي معلومة لديكم، فنأخذ الشواهد منها وما يمكن أن يعطينا المراد. قول عائشة رضي الله عنها: فهلك من هلك في شأني، وكان الذي تولى كبره عبد الله بن أبي بن سلول. هذا جرح بين لرأس المنافقين عبد الله بن أبي بن سلول. وقولها لأم مصطح: بئس ما قلت، أتسبين رجلا قد شهد بدرا، فيه تعديل لمصطح وذب عن عرضه. وقولها للرسول صلى الله عليه وسلم: أتأذن لي أن آتي أبوي؟ قالت: وأنا حينئذ أريد أن أتيقن الخبر من قبلهما، فأذن لي رسول الله صلى الله عليه وسلم، فجئت أبوي فقلت لأمي: يا أمتاه، ما يتحدث الناس؟
في هذا الأمر مزيد التثبت من الأخبار، كما هو صريح اللفظ: أريد أن أتيقن الخبر. وقولها: ودعا رسول الله صلى الله عليه وسلم علي بن أبي طالب وأسامة بن زيد حين استلبث الوحي يستشيرهما في فراق أهله، فيه استشارة الثقات وأهل المعرفة والأخذ بقولهم، وأخذ العلم من مصادره ومن ذوي المعرفة والنصح. ما استشار النبي صلى الله عليه وسلم إلا من يعلم أنه ناصح له من أصحابه، وأنت كذلك في العلم لا تطلبه إلا من ناصح لك صادق في بثه ونشره. فقال أيضا في الرواية، قال علي رضي الله عنه: لم يضيق الله عليك والنساء سواها كثير، وإن تسأل الجارية تصدقك. قالت: فدعا رسول الله صلى الله عليه وسلم بريرة، فقال: أي بريرة، هل رأيت من شيء يريبك من عائشة؟ قالت له بريرة: والذي بعثك بالحق ما رأيت عليها أمرا قط أغمصه عليها أكثر من أنها جارية حديثة السن تنام عن عجين أهلها فتأتي الداجن فتأكله. في هذه القطعة من الحديث اعتبار قول أهل الخبرة والعالمين ببواطن الأمور، واعتبار أقوالهم جرحا وتعديلا. يعني ما يصلح تروح تسأل عن واحد شخص لا يعرف الشخص، لا تسأل إلا من كان خبيرا ببواطن الأمور. ومن الذي يكون خبيرا ببواطن الأمور؟ ما شيخ أسامة؟ شخص سافر معك أو بايعك واشترى منك أو كان جارا لك، علم مدخلك ومخرجك. كما أتى رجل إلى عمر بن الخطاب فقال: يريد أن يشهد لفلان، قال: أتعرفه؟ قال: نعم. فذكر هذه الثلاث، قال: اذهب لم تعرفه. وفي الرواية كذلك بوب البخاري على هذا باب تعديل النساء بعضهن لبعض أو بعضهن بعضا. تعديل النساء بعضهن بعضا، يعني أنك إذا أردت أن تسأل عن امرأة فلا تسأل عنها إلا بنات جنسها، فهن أعلم ببواطن أمرها. قول عائشة رضي الله عنها: فقام رسول الله صلى الله عليه وسلم على المنبر فاستعذر من عبد الله بن أبي بن سلول. قالت: فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو على المنبر: يا معشر المسلمين، من يعذرني من رجل قد بلغ أذاه في أهل بيتي؟ فوالله ما علمت على أهل بيتي إلا خيرا، ولقد ذكروا رجلا ما علمت عليه إلا خيرا، وما كان يدخل على أهلي إلا معي. أولا فيه تعديل لعائشة رضي الله عنها ولصفوان رضي الله عنه، وغمز لعبد الله بن أبي الذي تولى كبر هذه الحادثة. وقد بوب عليه الإمام البخاري بقوله: باب إذا عدل رجل أحدا فقال لا نعلم إلا خيرا، أو قال ما علمت إلا خيرا. هذه فيه إشارة أنك إذا سئلت عن أحد، هذه لفظة التعديل التي تبرئك عند الله عز وجل. أنا ما علمت إلا خيرا، قد يكون هناك ما لم أعلمه من بواطن الأمور، لكن ما علمت إلا خيرا. وقولها: فقام سعد بن معاذ الأنصاري فقال: أنا أعذرك منه يا رسول الله، إن كان من الأوس ضربنا عنقه، وإن كان من إخواننا الخزرج أمرتنا ففعلنا أمرك. قالت: فقام سعد بن عبادة وهو سيد الخزرج، وكان رجلا صالحا. هذا تعديل، ولكن اجتهلته الحمية، فقال لسعد بن معاذ: كذبت لعمر الله لا تقتله ولا تقدر على قتله. العرب إذا أخذتهم الحمية خلاص. ولذلك يقول النبي صلى الله عليه وسلم: أول الناس هلاكا قريش يقتتلون على الملك تأخذهم الأنفة. قصص في التاريخ عظيمة جدا من مآثر هؤلاء العرب، والله الذي يقرأها ويقرأ في التاريخ يعجب من هذه الأمة، ويعلم أن الله عز وجل ما جعل رسالة في هذه الأمة إلا لعظيم منقبتها عند الله عز وجل. شيء عجيب جدا في سيرهم وأخبارهم ومكارم أخلاقهم
وصبرهم ومصابرتهم وقتالهم وجهادهم وبلائهم. فقام أسيد بن حضير وهو ابن عم سعد بن معاذ فقال لسعد بن عبادة: كذبت لعمر الله لنقتلنه، فإنك منافق تجادل عن المنافقين. أول شيء في هذا تعديل لسعد بن عبادة باللفظ الصريح من أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها، وهو قولها: وكان رجلا صالحا. وفي ثنايا هذا الكلام ما يدل على عدم اعتماد ما يصدر في وقت الغضب من الطعن أو الكلام على أحد. يعني أنا أريد أنبه على هذه لأني ما تنبهت لها إلا الآن فأذكرها، اللي هو عدم اعتماد الجرح وقت الغضب. فقول أسيد بن حضير: إنك منافق، ليس على ظاهره ولا يؤخذ به. وقوله صلى الله عليه وسلم لعائشة: فإنه قد بلغني عنك كذا وكذا، فإن كنت بريئة فسيبرئك الله، وإن كنت ألممت بذنب فاستغفري الله وتوبي إليه، فإن العبد إذا اعترف بذنب ثم تاب الله عليه. في هذه الجملة مزيد التثبت والتيقن من صاحب الخبر وصاحب القصة. النبي صلى الله عليه وسلم ابتدأ باستشارة علي وأسامة، ثم سأل بريرة العالمة بباطن الأمور، ثم سأل صاحب القصة، فاستنفذ النبي صلى الله عليه وسلم درجات التثبت كلها من هذه القصة. وقولها رضي الله عنها: فأنزل في إن الذين جاءوا بالأفك عصبة منكم لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم. الآيات 10 آيات. قالت: فأنزل الله عز وجل هؤلاء الآيات براءتي. قالت: فقال أبو بكر وكان ينفق على مصطح لقرابته منه وفقره: والله لا أنفق عليه شيئا أبدا بعد الذي قال لعائشة. فأنزل الله عز وجل: ولا يأتل أولو الفضل منكم والسعة. الآيات. في هذه الآيات عبر وعظات في نقل الأخبار وتمحيصها والذب عن أعراض المؤمنين وعدم رمي المحصنات الغافلات بما هم منه براء، كما أن فيها إشارة وتعديل وبراءة لرسول الله صلى الله عليه وسلم ولزوجه وأبواها وصفوان بن المعطل مما حصل من كلام في أعراضهم، وذلك في قوله تعالى: الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات أولئك مبرؤون مما يقولون لهم مغفرة ورزق كريم. قول عائشة: وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم سأل زينب بنت جحش زوج النبي صلى الله عليه وسلم عن أمري ما علمت أو ما رأيت، فقالت: يا رسول الله أحمي سمعي وبصري والله ما علمت إلا خيرا. شوفوا تكررت: ما علمت إلا خيرا. قالت عائشة: وهي التي كانت تساميني من أزواج النبي صلى الله عليه وسلم، يعني تساويني في الجمال، فعصمها الله بالورع. وطفقت أختها حمنة بنت جحش تحارب لها فلهلكت في من هلك. إذا تأملنا هذه الأقوال المختصرة من هذه القصة الطويلة رأينا فيها ألوانا من التثبت في الجرح والتعديل صدر من النبي صلى الله عليه وسلم وصدر من أطراف القصة كلها، مما يدل على أن هذه الحادثة هي حادثة تأصيلية لعلم الجرح والتعديل. بهذا نشأت أصول هذا العلم في حياة النبي صلى الله عليه وسلم. وقد احتاط الصحابة رضي الله عنهم لتبليغ سنة النبي صلى الله عليه وسلم أشد الاحتياط، إذ كانوا يطلبون من الراوي التثبت في مرويه وينقدون المرويات في قصص كثيرة وردت عن الصحابة، من أشهرها قصة عمر بن الخطاب مع أبي موسى الأشعري في الاستئذان التي رواها أبو سعيد الخدري فقال: كنت جالسا بالمدينة في مجلس الأنصار فأتانا أبو موسى فزعا مذعورا،
قلنا ما شأنك؟ قال إن عمر أرسل إلي أن آتيه، فأتيت بابه فسلمت 3 فلم يرد علي، فرجعت فقال ما مانعك أن تأتينا؟ فقلت إني أتيتك فسلمت على بابك 3 فلم يرد علي فرجعت. وقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا استأذن أحدكم 3 فلم يؤذن له فليرجع. فقال عمر أقم عليه البينة وإلا أوجعتك. فقال أبي بن كعب لا يقوم معه إلا أصغر القوم، عشان يخبر عمر بن الخطاب أن حتى أصغر القوم يعلمون هذا. لكن السؤال هنا، هل تظنون أن عمر بن الخطاب لا يدري عن هذا؟ هل تظنون أن عمر بن الخطاب لا يدري عن هذا؟ احتمال أنه لم يبلغه هذا الحديث، واحتمال أنه أراد أن يؤدب أبا موسى الأشعري حتى لا يتجرأ على التحديث، ولعله هذا هو الأظهر، لأن الإذن كان معلوم، هو نص قرآني معروف، الإذن ويستأذن معروف هذا. وكان عمر يأتي باب النبي صلى الله عليه وسلم فيستأذن، فلا يقال أنه لا يعلم الإذن، وهو كان دائما يأتي ويستأذن على النبي صلى الله عليه وسلم، فإذا لم يؤذن له يرجع ما يدخل، يعلم هذا. لكن أراد أن يؤدب أبا موسى حتى لا يتجرأ على الحديث، وأراد أن يؤدب الصحابة أيضا حتى لا يحدثون، يتثبت الإنسان من مرويه. فقال أبو سعيد قلت أنا أصغر القوم، قال فاذهب به. ووجدنا أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها استدركت على عمر بن الخطاب، واستدركت على ابن عمر، واستدركت على أبي هريرة، واستدركت على ابن عباس، واستدركت على كبار الصحابة. وجمع الزركشي كتابا سماه الإجابة لإيراد ما استدركته عائشة على الصحابة، فدل على أن هناك نقد للمرويات ونقد للمتن، نقد للضبط، نقد للحفظ، نقد للفهم منذ زمن النبي صلى الله عليه وسلم وزمن الصحابة. وقال علي بن أبي طالب رضي الله عنه عن علي، قال علي بن أبي طالب رضي الله عنه كنت إذا سمعت من رسول الله صلى الله عليه وسلم حديثا ينفعني الله به ما شاء أن ينفعني حتى حدثني أبو بكر، وكان إذا حدثني عن النبي صلى الله عليه وسلم بعض أصحابه استحلفته. هذا تثبت، فإن حلف صدقته، وإنه حدثني أبو بكر وصدق أبو بكر عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال ما من عبد يذنب ذنبا ثم يتوضأ ثم يصلي 2 ثم يستغفر الله لذلك الذنب إلا غفر الله له. الحديث صححه ابن حبان. هذا من الأحاديث العظيمة في فضل الوضوء والصلاة 2 والاستغفار من الخطايا والآثام والذنوب. طبعا لم يكن هذا المنهج، منهج الاستحلاف، منهجا لكل الصحابة، لكن هذا منهج لبعضهم في التثبت من باب الاحتياط. إن صح هذا الخبر فإن فيه كلام. ازداد حرص الصحابة على التثبت من الحديث بعد مقتل عثمان رضي الله عنه، فإن بشير العدوي أحد التابعين وأحد القصاص المذكرين من التابعين كان يحدث عن النبي صلى الله عليه وسلم ويقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، وابن عباس جالس، فكان ابن عباس لا ينظر إليه ولا يأذن لحديثه، فقال ما لي أراك يا ابن عباس لا تسمع لحديثي، أحدثك عن رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا تسمع؟ فقال ابن عباس إنا كنا مرة إذا سمعنا رجلا يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ابتدرناه بأبصارنا وأصغينا إليه بآذاننا، فلما ركب الناس الصعب والذلول لم نأخذ من الناس إلا ما نعرف. هذا الحديث أخرجه مسلم في مقدمة صحيحه. إذن منذ زمن ابن عباس بدأ التثبت، ما أصبحوا يأخذون عن غير الصحابة العدول. إذا أتى أحد من التابعين وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يلقون له بالا. لما قال فلما ركب الناس الصعب والذلول، هذا كناية عن مسارعتهم في دخول الفتن، لأن الإنسان إذا صاح به الصائح إيش يسوي؟ أقرب بعير يركبه، سواء كان مذلل ولا هو مذلل. إذا أحد صاح وأنت في البادية وصاح الصائح قال الذيب إيش تسوي؟ أقرب راحلة تركبها، مذللة أو غير مذللة.
فيقصد أنها مع الفتن سارع الناس فيها فركبوا للفتن كل صعب وكل ذلول، يعني لا يلوون على شيء. وهذا حصل في الفتن التي حصلت بعد مقتل عثمان رضي الله عنه. منذ ذلك الوقت شاع الاعتناء بالأسانيد والتثبت في الرجال الذين يروون، فممن قعد لهذا ابن سيرين في قولته المشهورة: لم يكونوا يسألوا عن الإسناد، فلما وقعت الفتنة قالوا سموا لنا رجالكم، فينظر إلى أهل السنة فيؤخذ حديثهم، وينظر إلى أهل البدع فلا يؤخذ حديثهم. ثم بدأ الكلام في الرجال منذ عصر الصحابة، ولعله بدأ هذا بعمر بن الخطاب، أول من تكلم في الرجال عمر بن الخطاب، ثم علي المتوفى سنة 40، ثم عبد الله بن سلام المتوفى سنة 43، وعبادة بن الصامت المتوفى سنة 34، وابن عباس 68، وخباب بن الأرت المتوفى 37، وأم المؤمنين عائشة المتوفى سنة 57. كل هؤلاء لهم كلام في الرجال. ثم طبقة التابعين تكلم في الرجال أبو العالي الرياحي، سعيد بن المسيب، عروة بن الزبير، سعيد بن جبير، إبراهيم النخعي، أبو صالح ذكوان، مسروق بن الأجدع، عامر الشعبي، الحسن البصري، محمد بن سيرين، عطاء بن أبي رباح، عبد الرحمن الأعرج، أنس بن سيرين، مالك بن دينار، حماد بن أبي سليمان، سعد بن إبراهيم الزهري، محمد بن مسلم الشهاب الزهري، كلهم في النصف الأول من القرن الثاني، آخرهم وفاة الزهري 1124 وما قبله، والنصف الثاني من القرن الأول. نشأ علم الجرح والتعديل في هذه الفترة وقام على سوقه، بل كان صلى الله عليه وسلم أول من عدل وجرح، فقد عدل حاطب بن أبي بلتعة في القصة المشهورة، وجرح عيينة بن حصن كذلك في القصة المشهورة بقوله: بئس أخو العشيرة. وقد ذكر هذا الخطيب البغدادي في كتابه الكفاية مستدلا بهذا على أن النبي صلى الله عليه وسلم أول من جرح وعدل، في قوله: أما أبو جهم فكان لا يضع عصاه عن عاتقه. أنا أسألك سؤال، أنت من أين البلاد؟ أنت من الجزائر؟ أنتم أهل الجزائر تهتمون بالحديث كثيرا، ما مقصوده لا يضع عصاه عن عاتقه؟ معنيين: إما أنه يعني ضراب للنساء، وإما أنه كثير الأسر. وماذا ترجح أنت؟ توقفت؟ طيب، يعني كلاهما محتمل. وبهذا وضع النبي صلى الله عليه وسلم لبنات هذا العلم، لبنات علم الجرح والتعديل صلى الله عليه وسلم، وما تقتضيه المصلحة الدينية. لكن ترى هذا كله صيانة للدين. إذا استعمل أحد الجرح لغير حماية الدين وحفظ السنة النبوية فإنه متقحم في أمر عظيم وعلى شفير جهنم، نسأل الله السلامة والعافية. الوقوع في أعراض الناس وتتبع عوراتهم وأن يبتغي للبراء العيب من كبائر الذنوب. فلا يتهاون الإنسان بجرح الناس أو الكلام فيهم، سواء كانوا دعاة أو علماء أو طلاب علم. ليس لك هذا، ليس لك هذا، ليس لك هذا، ولا يحل لك أبدا. إن كان من أهل العلم الذي أخطأ فيرد عليه عالم مثله، والرد عليه ينبغي أن يكون بالأسلوب الشرعي، وهو القيام بواجب النصيحة المنصوص عليه في أحاديث النبي صلى الله عليه وسلم، لأن حق المسلم على المسلم 6 ذكر منها النصيحة، فحقه أن تنصح له قبل أن تشهر به، وقبل أن تحذر منه، وقبل أن تنبه على خطئه أو ما عند هذا لأهل العلم. أما عامة طلبة العلم وصغارهم فلا يدخلون في هذا الباب، فإنه يفسد عليهم العلم ويفسد على الإنسان حياته ويجعله يتوجه في طريق غير سوي لا ينتهي به إلى العلم أبدا، لأن الله يحمي أعراض العلماء حملة الشريعة، فإذا حماهم الله عز وجل كان كأنما تعادي الله. من آذى لي وليا أو من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب، نسأل الله السلامة والعافية. والولاية لله،
حق يعطيه من يشاء سبحانه وتعالى، لا نعلم عنه، إنما نتعامل مع الناس بالظواهر وما نراه. في زمن التابعين اتسع الكلام في الرواة، وكثر طلبة العلم وطلاب الحديث، ونشط الناس في الرحلة، ودخل في هذا العلم من ليس من أهله. هذا في زمن التابعين، فما بالكم بزمننا هذا دخل فيه أيضا من ليس من أهله. والتبست الأمور على الناس، فتصدى بعض كبار المحدثين للكلام في الرجال جرحا وتعديلا، فكان أول من فتش عن الرجال في العراق شعبة بن الحجاج المتوفى سنة 60 و100، ومعمر بن راشد في اليمن توفي سنة 53 و100، وهشام الدستوائي المتوفى سنة 54 و100 بالبصرة، وحماد بن سلمة المتوفى سنة 67 و100 بالبصرة، ومالك بن أنس المتوفى سنة 79 و100 بالحجاز، وبشر بن المفضل متوفى سنة 87 و100 لعله بالبصرة أو الكوفة، وهشيم بن بشير الواسطي متوفى سنة 88 و100، ووكيع بن الجراح متوفى سنة 97 و100 بالكوفة، ويحيى القطان بالبصرة المتوفى سنة 98 و100، وعبد الرحمن بن مهدي المتوفى في نفس التاريخ. كلما هذول تصدوا في الكلام، زاد الأمر كثيرا، بدأ الكذب يفشو، أصبحت هناك مدارس خاصة للجرح والتعديل، حلقات فيها السؤال عن الرواه. من تصدى لهذا؟ تصدى لهذا يحيى بن معين. أصبح يحيى بن معين معروف بمجالسه في الجرح والتعديل، توفي سنة 33 و200، وأصبح هناك مجالس لمعرفة العلل، وكان رئيسها علي بن المديني متوفى سنة 234. وكان هناك أيضا من تولى فقه الحديث ومعرفة السنن وهو الإمام أحمد، وأصبح رأسا فيه، كلهم أقران ثلاثة، متوفى سنة 41 و200. إذن تأصلت فنون علوم السنة وتمايزت، وأصبح هناك هذه العلوم التي تخدم سنة النبي صلى الله عليه وسلم. وظهر التصنيف في علم الرجال، فظهر لنا كتاب الطبقات الكبرى لمحمد بن سعد الزهري المتوفى سنة 30 و200، وظهر لنا كتاب الإمام البخاري، كتب الإمام البخاري المشهورة التواريخ، توفي سنة 56 و200. وكثرت السؤالات وصنفت واحتوت على الجرح والتعديل، فسأل تلامذة يحيى بن معين آلاف الأسئلة وقيدت، فكان من أشهرها التاريخ، رواية عباس الدوري عن ابن معين، وعثمان بن سعيد الدارمي عن ابن معين، وغيرهم من تلامذة يحيى بن معين الذين قيدت سؤالاتهم وطبعت ووصلنا الكثير منها. وكذلك سؤالات عبد الله بن أحمد وصالح بن أحمد وابن هاني للإمام أحمد بن حنبل كذلك وصلتنا. خصصت بعض الكتب في الضعفاء كضعفاء البخاري الكبير، وخصصت بعض الكتب في الثقات ككتاب الثقات لابن حبان ولابن شاهين وثقات العجلي، إن قلنا أنه في الثقات فقط. وكذلك التواريخ العامة، ظهر كتاب الجرح والتعديل، وظهرت مصنفات فريدة في هذا الباب. لا يعلم أو لا نعلم أمة من الأمم قيدت أخبار رواة التواريخ والأحاديث فيها كما قيدت أحوال رواة الحديث النبوي في أي فن من الفنون، سواء في الإسلام أو في غيره من الأمم الأخرى. أكثر من 500,000 راو قيدت أخبارهم وأسماءهم ورحلاتهم ووفياتهم ومواليدهم ورحلاتهم وكل أخبارهم. وكل ما عظم شأن الرجل كلما عظمت العناية بأخباره، وقيدت أخباره، وصلنا منها ما وصل وفقد منها ما فقد. الشاهد أن لدينا مكتبة حديثية عظيمة جدا في علم الرجال، لم نطلع على ولا ربعها ولا عشرها،
ولم نمحصها ولم ندرسها. فيها عبر وفيها عظات وفيها مناهج في طلب العلم، وفيها مناهج في التثبت، وفيها الجرح والتعديل، وفيها فنون شتى. إذا أردت أن تعرف قيمة هذا العلم اقرأ في سير أعلام النبلاء للإمام الذهبي، وستجد العجب العجاب من ترجمة راوي واحد كيف كانت معاناة هؤلاء الناس في حفظ سنة النبي صلى الله عليه وسلم والرحلة في طلبها والعناية بها والتصنيف فيها. نعود الآن بعد ما أخذنا هذه الرحلة في هذه العلوم الأصول الثلاثة الأصول التي قامت عليها علوم السنة: علم الرواية، علم تدوين السنة، علم الجرح والتعديل. نبدأ الآن في علوم السنة. متى قيدت؟ ذكرنا ابتداء أن أول من قيد مسائل فيها هو الإمام الشافعي في كتابه الرسالة والأم. ثم الحميدي عبد الله بن الزبير الحميدي المتوفى سنة 19 و200. ثم علي بن المديني 234. البخاري 256. هذا منثور في مصنفاتهم. الإمام أحمد كذلك منثور في مصنفاته في العلل، إلى أن أتى الإمام مسلم فكتب مقدمته الرائعة جدا في فنون من علوم السنة والتثبت في الرواية. ثم الترمذي جعلها ثم أبو داود جعلها في رسالته إلى أهل مكة. ثم الترمذي في آخر جامعه العلل الصغير. ثم النسائي في تراجم أبوابه فيها كثير من فنون العلل والاختلاف والكلام على الرواه وضبطهم. عقب المرويات في السنن الأربعة تجد كلام على الرواه وضبطهم وجرحهم. وأكثر هذه الكتب وأوسعها في الكلام على الرواة ومعرفة العلل هو جامع الإمام الترمذي، وهو في الحقيقة جامع لكل صنوف العلم: الرواية والدراية والفقه والجرح والتعديل، معرفة الاختلاف، معرفة العلل. وقد حل كتابه الجامع أو السنن بسؤالاته للإمام البخاري رحمه الله تعالى، وصنف في ذلك كتاب العلل الكبير، حشاه وملأه بسؤالاته للإمام البخاري: سألت محمدا سألت محمدا سألت محمدا. إذن تدوين علوم الحديث بدأ في فترة مبكرة، لكنه ليس مستقلا أو ليس باستقلال. ولعل أول من صنف فيه باستقلال هو القاضي أبو محمد الحسن بن عبد الرحمن بن خلاد الرامهرمزي المتوفى سنة 60 و300. فصنف في أبواب فريدة عجيبة من علوم الرواية ومصطلح الحديث، ولكنه لم يستوعب فيه، وهو أول من وضع كتابا مستقلا في هذا. ثم الحاكم، وهو أبو علوم الحديث. الحاكم هو أول من نوع علوم الحديث في كتاب سماه معرفة علوم الحديث وكمية أجناسه، فصنف كتابا بديعا نوعه ورتبه على الأنواع، وسلك الناس بعده طريقه إلى يومنا هذا. ثم عمل عليه الحافظ أبو نعيم الأصبهاني متوفى سنة 40 و300، صنف المستخرج على علوم الحديث للحاكم. ثم أتى الخطيب البغدادي، وهو الذي شهر علوم الحديث وصنف فيها تصانيف بديعة، وصنف كتابان مشهوران في الاصطلاح: الأول هو الجامع لأخلاق الراوي وآداب السامع، والثاني هو الكفاية في علم الرواية أو أصول علم الرواية. وأفرد لنا مؤلفات نافعة في فنون مختلفة من علوم السنة، وهو أول من اعتنى بإفراد علوم السنة بمؤلفات ومصنفات، حتى قال الإمام النقطة المتوفى سنة 29 و600: كل من أنصف علم أن كل من جاء بعد الخطيب عيال على كتبه. كل من أتى بعد الخطيب البغدادي المتوفى سنة 63 و400 هو عالة على كتب الخطيب البغدادي، فإنه هو الذي شرع لهم طريقا ومنهجا في التصنيف في فنون وعلوم السنة.
ابن عبد البر كذلك صنف كتاب جامع بيان العلم وفضله، وقد توفي في نفس السنة التي توفي الخطيب البغدادي، وكان في المغرب والخطيب البغدادي في المشرق. القاضي عياض صنف كذلك الإلماع إلى أصول الرواية وتقييد السماع، ولكنها خاصة بالطرق وتحمل الرواية. وصنف أبو عمرو بن الصلاح كتابه المشهور معرفة أنواع علم الحديث، والذي اعتنى العلماء به حتى قال الحافظ بن حجر: لا يحصى كم ناظم له ومختصر، ومستدرك عليه ومقتصر، ومعارض له ومنتصر. اختصره النووي في كتابه الإرشاد والتقريب، واختصره الحافظ ابن كثير، واختصره العز بن جماعة، ونظمه الحافظ العراقي في ألفيته، ونكت عليه الحافظ العراقي في النكت، وابن حجر في النكت، والزركشي في النكت، وبرهان الدين الأبناسي في النكت، وجمع من أهل العلم. ثم الحافظ ابن حجر في النخبة، وهي من الكتب التي أبدع فيها اختصارا وشرحا، ورضيها وارتضاها، كما نقل عنه السخاوي في الجواهر قال: نخبة الفكر مع أنها كراسة بشرحها بديعة، أظهر فيها القوة والإعجاز، تحتاج إلى شرح طويل في مجلدين مع الإيجاز. وقال مرة السخاوي أيضا في الجواهر والدرر في ترجمة شيخه الحافظ بن حجر: نخبة الفكر في مصطلح أهل الأثر كراسة فيها مقاصد الأنواع لابن الصلاح، وزيادة أنواع لم يذكرها، فاحتوت على أكثر من 100 نوع من أنواع علوم الحديث. وفرغ من تأليفها سنة 12 و800، توفيه سنة 52 و800. وقال فيها سراج الدين عمر بن محمد الجعبري بعد أن قرأها على مصنفها: أبدعت يا حبر في كل الفنون بما صنفت في العلم من بسط ومختصر، علم الحديث به أصبحت منفردا وللآنام، فكم أبرزت من غرر، لقد جلوت عروس الحسن فيما أتيت به من نخبة الفكر، إذا تأملها بالفكر ناظرها تهمي فوائدها للفكر كالمطر. شرح الحافظ بن حجر في نزهة النظر، وهو من أفضل الشروح لأن صاحب البيت أدرى بما فيه. وشرحها أيضا كمال الدين الشمني في نتيجة النظر، وشرحها أبو الفضل أحمد بن صدقة المعروف بابن الصيرفي، وابن موسى المراكشي، ومحمد بن عبد الرؤوف المناوي، وعبد العزيز بن عبد السلام العثماني، وابن همات الدمشقي، وإسماعيل حقي البروسوي، ومحمد بن عبد الله الخرشي. وشرح الشرح أيضا، وشرح كذلك ملا علي سلطان القاري، ومحمد بن عبد الرؤوف المناوي، وبرهان الدين اللقاني، ومحمد أكرم السندي، وأبو الحسن السندي، وتلميذ قاسم بن قطلبغة الحنفي. وعليها حواشي له لابن قطلبغة ولمحمد بن أبي شريف ولرضي الدين الحنبلي وأبي الحسن الأجهوري وإبراهيم الشارزوري وإبراهيم الكردي والشيخ عبد الله بن حسين العدوي المالكي. ولها كذلك مختصرات يطول ذكرها، ولعلنا يعني نكتفي بهذا القدر من المقدمات حول كتاب نخبة الفكر، ونشرع بإذن الله عز وجل الآن في قراءتها والتعليق اليسير عليها على حسب الوقت الذي يسعفنا به. يقول المؤلف رحمه الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله الذي لم يزل عالما قديرا، وصلى الله على سيدنا محمد الذي أرسله إلى الناس كافة بشيرا ونذيرا، وعلى آل محمد وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن التصانيف في اصطلاح أهل الحديث قد كثرت وبسطت واختصرت، فسألني بعض الإخوان أن ألخص له المهم من ذلك، فأجبته إلى سؤاله رجاء الاندراج في تلك المسالك. فأقول: إذن هنا سبب التصنيف هو سؤال، فإن أسباب التصنيف والتأليف مختلفة، منها أن يتوجه بسؤال إلى المؤلف، وقد قيل أن الذي سأله هذا هو العز بن جماعة، وقيل شمس الدين الزركشي، وقيل
عبد السلام البغدادي. قوله الخبر إما أن يكون له طرق بلا عدد معين أو مع حصر بما فوق الاثنين أو بهما أو بواحد. الخبر هو ما اجتمع فيه السند والمتن لدى أهل الحديث، ومقصوده بلا عدد معين أي بلا حصر. وفي هذا طبعا هذا تعريف المتواتر لديهم، وفيه نظر على مقتضى عمل أهل الحديث، فإن التواتر قد يبلغ بغير هذا العدد، قد يبلغ بالعدد المحصور درجة التواتر. قال إما أن يكون له طرق بلا عدد معين أو مع حصر بما فوق الاثنين أو بهما أو بواحد. فالأول المتواتر المفيد للعلم اليقيني، والعلم اليقيني هو ما لا يحتاج إدراكه ومعرفته إلى النظر والاستدلال، يعني تعلم هذا بالاضطرار، كمعرفة أن الكل أكبر من الجزء. هذا شيء كل يعرف هذا الكلام هذا، فأنت مضطر إلى الإيمان به على حقيقته أو على ما هو عليه بشروطه، شروط ذكروها وهي معروفة في كتب الاصطلاح. قال والثاني المشهور، وهو المستفيض على رأي. والشهرة هناك شهرة اصطلاحية وهناك شهرة غير اصطلاحية، يعني قد يكون الحديث مشهورا على غير منهج أهل الاصطلاح، وهو أن يشتهر الحديث بين الناس ويدور بين ألسنة خواصهم، فقد يكون في الدرجة العليا من الصحة وقد يكون أدنى من ذلك، بل قد يكون ضعيف جدا ولكنه مشهور ومعروف. طيب نتوقف للأذان، نستكمل بعد الأذان بإذن الله عز وجل. نعم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. أما بعد، حياكم الله جميعا ومرحبا بكم إلى قراءة لكتاب نخبة الفكر للحافظ شهاب الدين أحمد بن علي بن حجر العسقلاني، المتوفى سنة 52 و800 للهجرة. سمعت هذه الرسالة أو هذه الكراسة عرضا على المحدث الكبير عبد القيوم بن زين الله الرحماني، المتوفى سنة 29 و400 بعد الألف رحمه الله تعالى، ليلة الجمعة 15 من سوال سنة 28 و400 بعد الألف في مجلس واحد، عن شيخه العلامة المحدث أحمد الله بن أمير الله البرتبكري الدهلوي القرشي، عن محدث الهند العلامة نذير حسين الدهلوي، عن المحدث محمد إسحاق الدهلوي، عن جده لأمه المحدث عبد العزيز ولي الله الدهلوي، عن والده الشاه ولي الله أحمد بن عبد الرحيم الدهلوي، عن أبي طاهر محمد بن إبراهيم الكوراني، عن والده إبراهيم بن الحسن الكوراني، عن الشيخ أحمد بن محمد القشاشي، عن أحمد بن علي بن عبد القدوس أبي المواهب الشناوي، عن الشمس محمد بن أحمد بن حمزة الرملي، المتوفى سنة 40 بعد الألف. وأرويها إجازة عن شيخي المسند عبد الكبير عبد الرحمن بن عبد الحي الكتاني حفظه الله تعالى، عن أبيه العلامة المحقق الشيخ عبد الحي الكتاني، عن والده الشيخ عبد الكبير بن محمد الكتاني، عن محدث دار الهجرة الشيخ عبد الغني الدهلوي، عن أبيه عن محدث الهند الشيخ عبد العزيز الدهلوي، عن أبيه ولي الله عن محدث الحجاز أبي الطاهر الكوراني، عن أبيه عن محدث الشام نجم الدين الغزي، عن أبيه كلاهما الرملي والغزي، عن شيخ الإسلام زين الدين زكريا الأنصاري، المتوفى سنة 26 و900، عن مؤلفها الحافظ بن حجر رحمه الله تعالى. وقرأتها على الشيخ المسند مصطفى بن أحمد القديمي حفظه الله بسماعه عن والده عن محمد بن عبد القادر القديمي، عن الوجيه عبد الرحمن بن سليمان الأهدل، عن سليمان بن محمد الكردي، عن أبي طاهر الكوراني بالإسناد المذكور. بين يدي هذه ذكرنا لكم إسنادنا وسنقرأها عليكم، وقراءتي لها عليكم هي أعلى درجات التحمل
والرواية. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لم يزل عالما قديرا، وصلى الله على سيدنا محمد الذي أرسله إلى الناس كافة بشيرا ونذيرا، وعلى آل محمد وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن التصانيف في اصطلاح أهل الحديث قد كثرت وبسطت واختصرت، فسألني بعض الإخوان أن ألخص له المهم من ذلك، فأجبته إلى سؤاله رجاء الاندراج في تلك المسالك، فأقول: الخبر إما أن يكون له طرق بلا عدد معين، أو مع حصر بما فوق الاثنين، أو بهما، أو بواحد. فالأول المتواتر المفيد للعلم اليقيني بشروطه، والثاني المشهور وهو المستفيض على رأي، والثالث العزيز وليس شرطا للصحيح خلافا لمن زعمه، والرابع الغريب، وكلها سوى الأول آحاد، وفيها المقبول والمردود لتوقف الاستدلال بها على البحث عن أحوال رواتها دون الأول، وقد يقع فيها ما يفيد العلم النظري بالقرائن على المختار. ثم الغرابة إما أن تكون في أصل السند أو لا، فالأول الفرد المطلق، والثاني الفرد النسبي، ويقل إطلاق الفرد عليه، وخبر الآحاد بنقل عدل تام الضبط متصل السند غير معلل ولا شاذ هو الصحيح لذاته. وتتفاوت رتبه بتفاوت هذه الأوصاف، ومن ثم قدم صحيح البخاري ثم مسلم ثم شرطهما. فإن خف الضبط فالحسن لذاته وبكثرة طرقه يصحح، فإن جمع فللتردد في الناقل حيث التفرد، وإلا فباعتبار اسنادين، وزيادة راويهما مقبولة ما لم تقع منافية لمن هو أوثق. فإن خولف بأرجح فالراجح المحفوظ ومقابله الشاذ، ومع الضعف فالراجح المعروف ومقابله المنكر. والفرد النسبي إن وافقه غيره فهو المتابع، وإن وجد متن يشبهه فهو الشاهد، وتتبع الطرق لذلك هو الاعتبار. ثم المقبول إن سلم من المعارضة فهو المحكم، وإن عورض بمثله فإن أمكن الجمع فهو مختلف الحديث أو لا، وثبت المتأخر فهو الناسخ والآخر المنسوخ، وإلا فالترجيح ثم التوقف. ثم المردود إما أن يكون لسقط أو طعن، فالسقط إما أن يكون من مبادئ السند من مصنف، أو من آخره بعد التابع، أو غير ذلك. فالأول المعلق، والثاني المرسل، والثالث إن كان باثنين فصاعدا مع التوالي فهو المعضل، وإلا فالمنقطع. ثم قد يكون واضحا أو خفيا، فالأول يدرك بعدم التلاقي، ومن ثم احتيج إلى التاريخ. والثاني المدلس، ويرد بصيغة تحتمل اللقي كعن وقال، وكذا المرسل الخفي من معاصر لم يلقى. ثم الطعن إما أن يكون لكذب الراوي أو تهمته بذلك، أو فحش غلطه أو غفلته أو فسقه أو وهمه أو مخالفته أو جهالته أو بدعته أو سوء حفظه، فالأول الموضوع، والثاني المتروك، والثالث المنكر على رأي، وكذا الرابع والخامس. ثم الوهم إن اطلع عليه بالقرائن وجمع الطرق فالمعلل. ثم المخالفة إن كانت بتغيير السياق فمدرج الإسناد، أو بمدمج أو بدمج موقوف بمرفوع فمدرج المتن، أو بتقديم أو تأخير فالمقلوب، أو بزيادة راو فالمزيد في متصل الأسانيد، أو بإبداله ولا مرجح فالمضطرب. وقد يقع الإبدال عمدا امتحانا أو بتغيير مع بقاء السياق، فالمصحف والمحرف. ولا يجوز تعمد تغيير المتن بالنقص والمرادف إلا لعالم بما يحيل المعاني. فإن خفي المعنى احتيج إلى شرح الغريب وبيان المشكل. ثم الجهالة، وسببها أن الراوي قد تكثر نعوته فيذكر بغير ما اشتهر به لغرض، وصنفوا فيه الموضح، وقد يكون مقلا فلا يكثر الأخذ عنه، وصنفوا فيه الوحدان. أو لا يسمى اختصارا، وفيه المبهمات، ولا يقبل المبهم ولو أبهم بلفظ التعديل على الأصح،
فإن سمي وانفرد واحد عنه فمجهول العين، أو اثنان فصاعدا ولم يوثق فمجهول الحال وهو المستور. ثم البدعة إما بمكفر أو بمفسق، فالأول لا يقبل صاحبها الجمهور، والثاني يقبل من لم يكن داعية إلى بدعته في الأصح، إلا إن روى ما يقوي بدعته فيرد على المختار. وبه صرح الجوزجاني شيخ النسائي. ثم سوء الحفظ إن كان لازما فالشاذ على رأي، أو طارئا فالمختلط. ومتى توبع سيء الحفظ بمعتبر، وكذا المستور والمرسل والمدلس صار حديثهم حسنا لذاته بل بالمجموع حسنا، صار حديثهم حسنا لا لذاته بل بالمجموع. ثم الإسناد إما أن ينتهي إلى النبي صلى الله تعالى عليه وسلم تصريحا أو حكما من قوله أو فعله أو تقريره، أو إلى الصحابي كذلك، وهو من لقي النبي صلى الله تعالى عليه وعلى آله وسلم مؤمنا به ومات على الإسلام ولو تخللت ردة على الأصح، أو إلى التابعي وهو من لقي الصحابي كذلك، فالأول المرفوع والثاني الموقوف والثالث المقطوع. ومن دون التابع فيه مثله، ويقال للآخرين الأثر. والمسند مرفوع صحابي بسند ظاهره الاتصال، فإن قل عدده فإما أن ينتهي إلى النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم أو إلى إمام ذي صفة علية كشعبة، فالأول العلو المطلق والثاني النسبي، وفيه الموافقة وهي الوصول إلى شيخ أحد المصنفين من غير طريقه، وفيه البدل وهو الوصول إلى شيخ شيخه كذلك، وفيه المساواة وهي استواء عدد الإسناد من الراوي إلى آخره مع إسناد أحد المصنفين، وفيه المصافحة وهي الاستواء مع تلميذ ذلك المصنف. ويقابل العلو بأقسامه النزول، فإن تشارك الراوي ومن روى عنه في السن واللقي فهو الأقران، وإن روى كل منهما عن الآخر فالمدبج، وإن روى عمن دونه فالأكابر عن الأصاغر، ومنه الآباء عن الأبناء، وفي عكسه كثرة، ومنه من روى عن أبيه عن جده. وإن اشترك اثنان عن شيخ وتقدم موت أحدهما فهو السابق واللاحق، وإن روى عن اثنين متفقي الاسم ولم يتميزا فباختصاصه بأحدهما يتبين المهمل. وإن جحد الشيخ مرويه جزما رد، أو احتمالا قبل في الأصح، وفيه من حدث ونسي. وإن اتفق الرواة في صيغ الأداء أو غيرها من الحالات فهو المسلسل. وصيغ الأداء سمعت وحدثني ثم أخبرني وقرأت عليه ثم قرئ عليه وأنا أسمع ثم أنبأني ثم ناولني ثم شافهني ثم كتب إلي ثم عن ونحوها. فالأول لمن سمع وحده من لفظ الشيخ، فإن جمع فمع غيره، وأولها أصرحها وأرفعها في الإملاء، والثالث والرابع لمن قرأ بنفسه، فإن جمع فكالخامس. والإنباء بمعنى الإخبار إلا في عرف المتأخرين، فهو للإجازة كعن، وعنعنة المعاصر محمولة على السماع إلا من مدلس، وقيل يشترط ثبوت لقائهما ولو مرة وهو المختار. وأطلقوا المشافهة في الإجازة المتلفظ بها، والمكاتبة في الإجازة المكتوب بها، واشترطوا في صحة المناولة اقترانها بالإذن بالرواية، وهي أرفع أنواع الإجازة. وكذا اشترطوا الإذن في الوجادة والوصية بالكتاب وفي الإعلام، وإلا فلا عبرة بذلك كالإجازة العامة. وللمجهول وللمعدوم على الأصح في جميع ذلك. ثم الرواة إن اتفقت أسماؤهم وأسماء آبائهم فصاعدا واختلفت أشخاصهم فهو المتفق والمفترق، وإن اتفقت الأسماء خطا واختلفت نطقا فهو المؤتلف والمختلف، وإن اتفقت الأسماء واختلفت الآباء أو بالعكس فهو المتشابه. وكذا إن وقع ذلك الاتفاق في الاسم واسم الأب والاختلاف في النسبة، ويتركب منه ومما قبله أنواع، منها أن يحصل الاتفاق أو الاشتباه إلا في حرف أو حرفين،
أو بالتقديم والتأخير أو نحو ذلك. خاتمة. ومن المهم معرفة طبقات الرواة ومواليدهم ووفياتهم وبلدانهم وأحوالهم تعديلا وتجريحا وجهالة، ومراتب الجرح وأسوأها الوصف بأفعل كأكذب الناس، ثم دجال أو وضاع أو كذاب، وأسهلها لين أو سيء الحفظ أو فيه مقال، ومراتب التعديل وأرفعها الوصف بأفعل كأوثق الناس، ثم ما تأكد بصفة أو صفتين كثقة ثقة أو ثقة حافظ، وأدناها ما أشعر بالقرب من أسهل التجريح كشيخ. وتقبل التزكية من عارف بأسبابها ولو من واحد على الأصح، والجرح مقدم على التعديل إن صدر مبينا من عارف بأسبابه، فإن خلا عن التعديل قبل مجملا على المختار. ومن المهم معرفة كنى المسمين وأسماء المكنين، ومن اسمه كنيته، ومن اختلف في كنيته، ومن كثرت كناه أو نعوته، ومن وافقت كنيته اسم أبيه أو بالعكس، أو كنيته كنية زوجته، ومن نسب إلى غير أبيه أو إلى أمه أو إلى غير ما يسبق إلى الفهم، ومن اتفق اسمه واسم أبيه وجده، أو اسم شيخه وشيخ شيخه فصاعدا، ومن اتفق اسم شيخه والراوي عنه. ومعرفة الأسماء المجردة والمفردة والكنى والألقاب والأنساب، وتقع إلى القبائل والأوطان بلادا أو ضياعا أو سككا أو مجاورة، وإلى الصنائع والحرف، ويقع فيها الاتفاق والاشتباه كالأسماء، وقد تقع ألقابا، ومعرفة أسباب ذلك، ومعرفة الموالي من أعلى ومن أسفل بالرق أو بالحلف، ومعرفة الإخوة والأخوات، ومعرفة آداب الشيخ والطالب، وسن التحمل والأداء، وصفة كتابة الحديث وعرضه وسماعه وإسماعه، والرحلة فيه وتصنيفه، إما على المسانيد أو الأبواب أو العلل أو الأطراف، ومعرفة سبب الحديث. وقد صنف فيه بعض شيوخ القاضي أبي يعلى بن الفراء، وصنفوا في غالب هذه الأنواع، وهي نقل محض ظاهره التعريف مستغنية عن التمثيل، وحصرها متعسر، فلتراجع لها مبسوطاتها. والله الموفق والهادي، لا إله إلا هو. بهذا ختمنا النخبة للحافظ ابن حجر، وهي تعتبر من أصول هذا العلم، لأن الحافظ ابن حجر رحمه الله تعالى أعاد ترتيب الأنواع فيها ترتيبا منطقيا يتسلسل فيها، خلافا لما كان رتب عليه ابن الصلاح وتبعه على ذلك النووي، ثم من جاء بعده كالعراقي والسيوطي وغيرهم. فهذه النخبة نخبة الفكر فعلا، وقد بسطت وشرحت وتوسع فيها، ولعل الله عز وجل يسر لنا أن نشرحها لكم في قابل الأيام، وأجيزكم بها إجازة خاصة، وأجيزكم كذلك بكافة مرويات إجازة عامة، وأسأل الله لي ولكم التوفيق والفلاح والنجاح. وبودي لو تبقون في أماكنكم وكل يكتب اسمه وتأتوني واحدا واحدا ليوقع لكم هذه الإجازة. أسأل الله جل وعلا أن ينفعنا وإياكم بها، وأن يجعلها في موازين أعمالنا يوم أن نلقاه. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد.